ومنفوسه، نايمة الحنفوسه ونايمه ومنفوسه. هلا، اشترك بقناتي يوميات حنفوشة من خلال الضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس. اقول لك شو راح نتفضح. هاي شنو هذا نوفل؟ صدق كذب يحكي، ماخذ لها عين تلعب النفس. شوف المعازيم والنسوان شلون يبان عليها خزنة تلعب النفس. شنو هاي يا معودة؟ مو زين ولا يجي لقطة كله من عندهم الفلوس واللي غايب الحاضر. سكتي سكتي احسن لك، الجمال مو مهم، اهم شي الفلوس، فهمتي؟ Okay. عروستنا حلوة جميلة، يلا حبيبتي يا أم قليلة، روحي بدلي فستانك ولبسي فستان العرس الأبيض وخلي يشوفون جمالك وأناقتك. يلا حبيبتي. ما شاء الله ما شاء الله، ماما حلوة انتي. شو اسمك؟ متزوجة ما متزوجة؟ ما شاء الله، صراحة كلش عجبتيني، أحلى وحدة انتي هنا بالحفلة. أهلا وسهلا بيش خالة. لا، أنا ما متزوجة، بعدني عزباء. اسمي ديما، صديقة أم قليلة. شنو ما قلت لك؟ وأنا بعد ما أفكر بالزواج عيني. كل عام وأنتم بألف خير، صحة وسلامة للجميع يا رب، ولجميع متابعيني الأعزاء. وإذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك والمشاركة.